والله العالي والعظيم احنا كنا نتكلموا في les coulisses، c'est vrai que في les plateaux درنا شويه، واش نقول لك؟ دبلوماسيه. يعطيك صبت الكلمة نتاع دبلوماسيه، on a fait un peu de la diplomatie. علاه؟ خاطرش يقول لك ما لازمش، ما لازمش تقيس. انا سكتنا. واليوم ايه؟ صح. كيف انت اللي يحلل كرة القدم، اللي ضرب 50 سنة في كرة القدم ما لازمش يحلل، واللي يضرب الغيطه يجي يحلل، واللي يخلصوا له الكرا يجي يتكلم، واللي l'agence تخدم معاه يجي يتكلم. وين العقل راح؟ العقل راح. كرة القدم لازم الناس تاع كرة القدم اللي يتكلموها، الناس تاع كرة. والله العظيم تسمع certains supporters algériens برا يتكلموا خير من واحد اخرين برا يتكلموا. اليوم la responsabilité الاولى قبل staff، لي maintenant staff. واضح.